اي والله، والله ايام حلوة. تتذكر من بعت لك عصفور ميت وقلت لك نايم العصر يقعد من النوم؟ ايه، ايام تخبل. يلا هسه شوي شوي واخابرك، الباب اندق. يلا ما رخصتك. منو؟ اهلا ام حمزه، تفضلي. لا اهلين ولا سهلا، هذا الرجال كفلته ب10 ملايين. اي ام حمزه، شبيه الرجال؟ رحت على الفلوس، يقول لي انا عميت، ثمن يرجع لي نظري يلا اعطيك الفلوس. صدق ام حمزه؟ اي صدق، منو انا يوزر سيف حتى ارجع له نظري؟ اي ام حمزه، تامرين امر انت، هسه انا اروح له واشوف شنو السالفة. شوف لك من اليومين اذا ما جت الفلوس حظك اطيحه واجرجرك بالمحاكم، فهمت؟ صار ام حمزه، تامرين امر انت. هو يا جبار، ليش ما تعطي فلوس المرة وتخلصنا؟ رحم الله والديك. ويا بعد ما اشوف، فقدت النظر، انت منو؟ اخوي انا اللي كفلتك وطاح حظي، انه برطتني ويا ام حمزة. اقول لك اخويا، ما تعطي فلوس المرة وتخلصني. خويا ما اعطي الفلوس الا ما يرجع نظري، هاي الدنيا ما عليها امان، يجوز تطلعون مو.